أطفالي طلبوا مني كيكة عالية بطعم البرتقال والكاكاو، فسويت لهم هذه الكيكة بهذا القالب اللي قياسه 20 سنتيم. هو حجمه صغير بس عالي. تطلع عندكم الكيكة بهذا الارتفاع وطعمها كلش طيب، وتطلع هشة بهذا الشكل. كل المكونات راح استعملها بحرارة الغرفة: 4 بيضات، رشة ملح، خفقتهم، ويا كوب وربع شكر. من يصير عندي الخليط كريمي راح أضيف عليه برش برتقالة وبرش ليمونة، وبعدها راح أضيف 1 ظرف فانيلا ونص كوب زيت، وراح أضيف كوب كامل من الحليب وأخلطهن زين. وبعدها راح أضيف الطحين بالتدريج. خليت هنا 2.5 كوب من الطحين الصفر وظرفين بيكنج باودر، وخليت عصير نص ليمونة حتى تتفاعل عندي ويا البيكنج باودر، هم تنطيني هشاشة وهم بياض للكيكة. القالب أدهنه بالراشي، والفرن أنا مشغلته قبل ربع ساعة. بقى عندي قليل من خليط الكيك، سويته لونين، جزء بالكاكاو والجزء الثاني خليت له نكهة البرتقال المركزة، وراح أخليهم على الخليط اللي بالقالب. وبعدها راح أسويهم بالعود الخشبي بهذا الشكل. الفرن استعملت الفرن الغاز، شغلته قبل ربع ساعة على درجة حرارة 180. وبعدها دخلت الكيكة، أخذت وقت 55 دقيقة، ومن استوى شغلت الفوق 2 أو 3 بس تاخذ هذا اللون. هذا شكل الكيكة وهذا الارتفاع مالتها. وأكيد الكيكة طلعت عندي بهذا الارتفاع لأن القالب مالتي مو عريض، هو صغير وعالي، وطلعت عندي بهذا الشكل وهذا الارتفاع. إذا تحبون تسوون هذه المكونات بغير قالب فأكيد راح تطلع عندكم أنصى من هذا الارتفاع. هذا الشكل مالتها، وعوافي علينا وعليكم.